بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده زي ما قلنا قبل كده ان احنا وعدناكم ان احنا ان شاء الله هنعمل حاجه اسمها ويب سكرابنج. ايه الويب سكرابنج ده يا جماعه؟ ان احنا هنخش على المواقع، والمواقع دي نبتدي ان احنا نسحب الداتا معاها بشويه اكواد كده. هتتكتب، فبناء عليها نبتدي ان احنا ناخد الاكواد دي ونحطها مثلا في شيت اكسل، نربطها بالباور بي اي، نربطها مثلا بداتا عشان نعملها داتا اناليسيس. طيب، انا هديك النهارده مثالين بس اهميه الويب سكرابنج. هنستخدم على موقعين، اللي هو موقع مثلا زي وظف ويلا كوره. طبعا عشان برضو للشرح الكامل الكلام ده، كورسين الكودين دول واخدينهم من واحد اسمه اسلام جودزيلا، ده راجل محترم جدا وكويس جدا. نفس الاكواد بس كاتبينها، بس مغيرين بس حاجة واحدة بس هتلاقيها، اللي هي استخدام الانكودنج بتاعنا. عشان خاطر الانكودنج بتاعنا نستخدم حاجة اسمها UTF-8، اللي هو ده عشان خاطر يطلع الفورمات بتاع اللغة العربية لما بتكون شغال على المواقع فيها عربي. فهتلاقي الفيرجن الجديد بتاع الفيجوال ستوديو ما بيدعمهاش، فانت لازم تعمل حاجه اسمها الانكودنج UTF. فهو نفس الكلام، نفس الشرح. انت هم حلقتين، واحده بيتكلم فيها على وظف وبايثون. وظف والتانية يلا كوره. هوريك ازاي دلوقتي اللي هو بيتعاملوا. فانت بس كل عليك ان انت تسمعه. بعد كده ان شاء الله في المستقبل احنا لما نيجي نعمل ويب سكرابنج احنا هنعمله على موقع اسمه ياهو فاينانس. احنا كل علينا هننزل ايه؟ هننزل قوائم مالية منه، وبناء عليها هنبتدي نعمل كومباريزون بين الشركات مثلا، ونشوف مثلا نعمل مثلا على الستوكس، والستوكس مثلا بتزيد بتقل. اسعار الاسهم تقدر تعمل بريدكشنز مثلا، بعد كده تدخل تعمل فوركاستنج على الباور بي اي مثلا، يطلع لك الداتا بتاعتك دي، السهم ده هيزيد هيقل، وتبتدي ان انت تعمل اناليسز عليها، وبحيث ان انت تتوقع مثلا لو شغال في بورصة او شغال في حاجة زي كده. طيب، ايه الحاجات اللي احنا محتاجينها؟ اول حاجة انت هتروح تنزل حاجة اسمها برنامج اسمه فيجوال ستوديو كود، اللي هو ده بالمنظر ده. هتنزله وهتسطب البايثون عندك. بعد ما تيجي لازم تيجي بس هتعمل خطوة لازم تعملها على جهازك. أول حاجة هتيجي عند حاجة اسمها التيرمينال، اللي هو اللي تحت ده اسمه تيرمينال. هتيجي تقول له هنا بيب انستول حاجه اسمها BS4. BS4 دي حاجه زي البيوتيفول سوب، هي مديول اسمه لايبرري. طبعا انا منزله هنا فهو اوريدي اوتوماتيك موجود، بس هو ده حاجه اسمها البيوتيفول سوب، ده اللي بيخش على الصفحه بتاعت ال HTML، وده بياخد الكونتنتس بتاع كل الصفحه. يعني اي صفحه من دول، لو انت جيت عند مثلا اي صفحه من دي هتلاقي كده لو دوست كنترول يو هيجي لك حاجه اسمها السورس. السورس زي ما انت شايف كده كل الكودينج اللي مكتوب بيه الصفحة، وفي الغالب بيبقى كل الأكواد بتبقى شغالة HTML. فاحنا بناخد البيوتيفul سوب، بتبتدي ان انت تعمل ريفريزنج، بتسحب كل الكونتنت بتاع السورس ده. تمام. طبعا اسلام هيبقى شارح الكلام ده احسن مني مليون مرة، بس ده المديول ده لازم تنزله عندك. هتعمل حاجة اسمها برضو بيب انستول، برضو هتعمل كوماند تاني بيب انستول حاجة اسمها XML. ال XML ده للريفريزنج، بحيث ان يظهر لك منظر الصفحة بدل ما هيبقى عشوائي كده، ينزلها لك بالمنظر نفس المنظر بتاع السورس كود الموضوع بتاع ال HTML، ينزل لك بنفس التنسيق كده. تمام. طيب خلاص، اخر حاجه هتقاله او لسه في حاجتين. في فيرجن بتستخدم بتعمل اللي هو هنستخدم ال SSV اللي هو البتاع، فانت لازم تدخله CSV. طبعا هو اوريدي الفيرجن الجديد بيبقى اللي هو اللي انت هتنزله داونلود، هيبقى هو اوريدي ساتسفاي، هو موجود عليه مش محتاج ان انت تنزله تاني. واخر حاجه اللي هو ان انت عايز تعمل حاجه اسمها بيب انستول ريكويستس، هتقول له ده دي انستول ريكويستس. وده المديول اللي انت بناء عليه هتخش تجيب السايت وتحطه في اللينكز عندك. تمام. طيب خلاص. طبعا زي ما قلنا احنا مش عايزين نمسح كده. احنا مش عايزين ان اللي احنا كل اللي علينا مش هنكرر او مش هنعيد كورس او نقول كلام هو اصلا اوريدي متقال. هو كل اللي عليك هنا هتشوف اللي هو اسلام جودزيلا لو انت عايز شرح الكود ده تجيب ازاي. طب لو انت راجل مش عايز توجع دماغك بموضوع الكودينج، فادي الكود الاولاني بتاع وظف، وده الكود بتاع يلا كوره. ايه اللي احنا هنعمله؟ لو انت مثلا رحت موقع على موقع مثلا يلا كوره، خلينا نجيب. لو انا مثلا جبت النهارده ميعاد الماتشات في النهارده، مثلا خلينا نقول مباريات اليوم. هنقول كده مباريات اليوم النهارده في ماتشة ايه، في مصر وغينيا وبتاع. لو انا جيت هنا قلت له ران، ورحت دخلت له التاريخ النهارده كام، النهارده تاريخنا 14 12، نقول 6 14 20 23. مجرد بس ما انا عملت له كده هيقول لك هنا فايل كرييتد،
فايل كرييتد، انا بروح هنا عند البتاع بتاعي، فادوس كده على الكوره، هتلاقي ده سيس في اللي هو اتكريت يا جماعه. فانت هتخش عليه كده، فهيجيب لك زي ما انت هتشوف كده ميعاد الماتشات. استنى بس ما يحمل. ففتح اهو، قال لي نوع البطولة تصفيات افريقيا، الفريق اللي هتلعبها مثلا جامبيا وجنوب السودان، ميعاد الماتش الساعة 4، دي مثلا ماتش مصر النهاردة الساعة 9. فزي ما انت شايف كده. طب تعالى نجرب يوم تاني. تعالى مثلا نجيب نقفل الفايل، نقول دونت سيف، ونقول له مثلا هات يوم مثلا. تعالى نشوف يوم كده مثلا 18، يوم كده متقدم. ندوس كده يوم 18 ولا كده يوم 18 مصر برضو. هو ايه ده؟ خلينا يوم تاني مثلا قبليه، يوم 17 كده، نشوف ايه المطوشة اللي فيها. لو جبنا يوم 17 بيقولك مثلا بيجيب انا اسف، بيجيب هنا الجولة الخامسة افريقيا انجولا. تعال نشوف كده يوم 17 ده هيدينا ايه. تمام كده، ثانية واحدة. لو قلنا له كده رن تاني، قلت له يوم، هات لي يوم 6 17 20 23، وقلت له اوكي. فيقول لي هنا استنى شويه كده لحد ما يقول لي فايل كرييتد، وانزل هنا كده اشوف على الموقع بتاع الكوره هيديني ايه. زي ما انت شايف كده هيطلع لك اهو تصفيات اول ماتش انجولا وافريقيا الوسطى. تعال كده نشوف الكلام بتاعنا ده صح ولا افريقيا وانجولا الوسطى. تاني ماتش هيبقى كوت ديفوار وزامبيا، كوت ديفوار وزامبيا، جزر القمر مش عارف مين، ليتسو بوتسوانا وليبيا اهو، والميعاد وهنا النتائج بتاعته. فانت اوتوماتيك بس كل عليك اللي انت هتدخله. فاحنا عملنا هنا زي بدل ما تخش تشوف الماتشات انزل لك كده في شكل تاني. طيب دي حاجه. طب انا بقى عايز بعمل حاجه تانية، ان ويب سكرابنج على مثلا موقع زي وظف. تمام، ادي عندي موقع زي وظف، وانا مثلا هنا هنقول accountant، او خلينا نقول مثلا financial analysis، ونشوف مثلا انا عايز اجيب الوظائف اللي هو كل الخاصة مثلا بالفاينانشال اناليسيس. تنزل لي كده وانزل اشوف الفيديوهات بتاعت اشوف ايه الوظائف وكده. بعد بدل ما اقرا وعايز اشوف مثلا اسم الشركة والمكان بتاعها والريكويرمنت اللي عايزينها، فانا ممكن عايز اخلي الكلام ده تنزل في شيت اكسل كله مرة واحدة. انا لو جيت هنا عند الفاينانشال اناليسيس، استنى نعمل مثلا كلير الموضوع ده. كل اللي عليا هاجي هنا هغير اسم الموقع بس، كل عليه هاخده كوبي بيست واحطه عادي جدا، واقول له رن. عملت له رن. طبعا الكلام ده هيفيد الاتش ار جدا. لو انت عملت له خلاص، هو خلاص بتاعي كده الكاريت. فانت لو تروحت مثلا على كلمه جوبز، هتلاقيه منزل لك هنا اسامي الوظائف اللي نازله باسم الفاينانشال اناليسيس كله. مثلا خلينا زي ما انت شايف كده هتنزل لك بالمنظر ده. بيقول لك هنا اهو الجوب تايتل الجوب تايتل بتاعك ايه اهو. الجوب تايتل مثلا بادجيتنج اند كونفيدنشال مش عارف غربيه، مثلا سي اف او. اسم الشركه هنا كونتاكت ديفلوبمنت. تعال نشوف الكلام ده مظبوط ولا لا اهو. اسم الشركه اهو فاينانشال اناليسيز، ادي سافولا، شركه سافولا اهو. شركه سافولا عامله 2. الشركه مثلا زي نهضه مصر دي اهو. في شركه تانية اسمها نهضه مصر مش عارف هي فين بس هي موجوده. اوكي. فالمهم يعني اسامي الشركات زي ما انت شايف كده هتنزل لك باسم الفاينانشال اناليسيز، ادي اللوكيشن اماكنها، السكيلز بتاعتها. طبعا لو انت عايز بقى تزود بعد كده، يعني انت ممكن تتابع الكورس بتاعه. ممكن الكلمة بتاع ممكن تحط بقى السالاريز، وممكن تحط الريكويرمنت جوبز من جوه، او اللي هو مثلا ريسبونسبيلتي والريكويرد جوب، وتزودها ك اتش ار حتى الكلام ده يفيد. طيب زي ما انت شفت كده ده كلام كده هنت سريع. انا بس حاجه ممكن اكون نسيت اقولها. انت هنا لما تيجي تحط اللوكيشنز لازم تحط اللوكيشنز بتاع الفايل اللي انت هتسيفه فين. يعني مثلا هنا مسيف في بايثون، في حته اسمها بايثون في الاي، وحاطط حاجه اسمها جوب سي اس في. فانا بحطها كده، تاخدها بس كوبي بيست وتحطها هنا. فانت بس بتغير كل مكان اللوكيشن بتاعك. طبعا الكود ده والكود ده هبعته في احطه في ليست، والليست ده هبقى احطها على الميل بحيث لو حد محتاجه او حاجه. وشكرا، السلام عليكم.